الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية الثعبان الأسود في المنام علامة على الهموم والاضطرابات في حياة صاحب الرؤيا بشكل كبير، والله أعلى وأعلم. رؤية ثعبان أسود في المنام ويقوم صاحب الرؤيا بضربه علامة أنه سوف يتخلص من الهموم وينتصر على أعدائه، والله أعلم. رؤية الثعبان الأسود في منام الرائي علامة على وجود أشخاص حاسدين لهذا الشخص هو وأسرته، والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر في منام العزباء علامة على الأوجاع العاطفية لهذه العزباء، والله أعلم. رؤية الثعبان الأبيض يعني أن هناك شخصا خبيث يقترب ويخادع صاحب الرؤيا كثيرا، والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر في منام المرأة المتزوجة يكون دليل على الاضطرابات السهل حلها في الحياة الزوجية، والله أعلى وأعلم. رؤية النائم في منامه أنه يقوم بقتل ثعبان أسود يعني أنه سوف يتخلص من الأحداث الكبيرة التي كانت تشغله في الحياة، والله أعلم. إذا رأى النائم ثعبان يطارده في المنام يشير على الحقد والحسد في حياته. إذا تغلب النائم على الثعبان في المنام وقتله قد يشير على القوة التي يصاب بها النائم، والله أعلم. الرائي إذا رأت المرأة المتزوجة عدد من الثعابين علامة على الاضطرابات في حياتها الزوجية. إذا رأت المرأة المتزوجة في منامها ثعبان أصفر دل هذا على الأوجاع، وإذا رأت المرأة المتزوجة ثعبان أسود في منامها دل هذا على وجود امرأة تريد خراب حياتها الزوجية. رؤية الثعبان في المنام من الأمور الغير محمودة بشكل عام ويدل على الأوجاع والآلام، ويجب على صاحب الرؤيا أن يتحلى بالصبر. من الرؤيا الغير سارة رؤية ثعبان أصفر في منام العزباء يدل على الأوجاع والعلاقات العاطفية الغير جيدة المشبوهة، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء في منامها ثعبان أسود دل هذا على تخليها من مشكلة بيد الله حلها بيد الله، والله أعلم. إذا رأى النائم ثعبان يطارده فهذا قد يشير على الحقد، وإذا استطاع الرائي التغلب عليه فيشير هذا على القوة. إذا رأى النائم ثعبان يقرصه رؤيا غير محمودة ولكنها تختلف من حالة لأخرى حسب مزاج الرائي، والله أعلم. إذا رأى النائم ثعابين صغيرة في المنام يشير على وجود أعداء يبغضون الرائي ولكنهم أعداء ضعفاء وغير أقوياء. إذا رأى الرجل الثعبان الكبير في المنام علامة على العداوة والكراهية بين الأهل، والله أعلم. رؤية خروج الثعبان من مهبل المرأة علامة على الهموم الكثيرة في حياة الرائي. إذا رأى الثعبان ملفوف حول رقبته في المنام علامة على الطلاق بالثلاثة، ولو قطعه الرجل 3 قطعات يعني لو قطع الثعبان 3 قطعات علامة اللي هو هيطلق زوجته بالثلاثة، والله أعلم. يدل حلم على الأوجاع والاضطرابات الزوجية يجب التقرب بعدها إلى الله. رؤية الثعبان الأصفر في منام المرأة المتزوجة علامة أنه يمكن التغلب على الأعداء والتخلص منهم. تدل الرؤيا على مشكلات تتعرض لها المتزوجة في حياتها ويمكن أن تؤدي إلى الطلاق، والله أعلم. إذا رأت المتزوجة في منامها ثعبان أسود فهذا يدل على وجود امرأة تريد أن تخرب بيتها وتبث الفتنة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة ثعبان أسود في حلمها يكون دليل أن المرأة تبحث عن الشر، والله أعلم. قتل الثعبان الأسود في المنام أفضل رؤية للمرأة المتزوجة أن تقتله، فإذا فصلت رأس الأفعى عن جسمها
أمر جيد للمرأة المتزوجة. يعني لو فصلت رأس الثعبان عن جسمه معناها يعني أن المشاكل في حياتها خلاص هتنتهي والله أعلم. إذا رأى النائم ثعبان يطارده يشير على الحقد، وإذا استطاع الرأي التغلب عليه فيشير هذا على القوة في الحياة وأنه سوف ينتصر على أعدائه. إذا رأت الفتاة العزباء ثعبان يلاحقها فهذا يدل على وجود شخص خبيث في حياتها يحاول الإيقاع بها والله أعلم. يا الله يا عظيم. إذا رأت الفتاة العزباء ثعبان أسود وقامت بضربه فإنها ستتخلص من مشكلة حلها بيد الله عز وجل. رؤية الثعبان الأسود في منام العزباء علامة أنها تتخذ قرارات سريعة في حياتها والله أعلم. الفتاة يجب أن تحكم عقلها في الاختيارات المصيرية في حياتها والله أعلم. إذا رأى النائم ثعبان يقرصها رؤيا محمودة ولكنها تختلف من حالة لأخرى حسب مزاج ووضع الرأي في الحياة الدنيا. إذا تمكن الرائي من قتل الثعبان قبل اللدغ تكون إشارة أنه سوف يتخلص من الأعداء وسوف يتغلب عليهم والله أعلم. وإذا رأى النائم ثعابين صغيرة في منامه يشير على وجود أعداء يبغضون الرائي ولكنهم غير أقوياء والله أعلم. تشير الرؤيا على مشاعر العداوة والكراهية التي يتعرض لها الرائي والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء لثعبان صغير في المنام يشير على وجود حاقد لها أو شخصا منافق في حياتها والله أعلم. كما يمكن يدل الثعبان الصغير إلى الطفل الرضيع في حياة الرائي والله أعلم. إذا رأى الإنسان أنه يذبح الثعبان علامة على التخلص من الهموم والمشاكل والله أعلم. إذا شاهد الرأي أنه يذبح الثعبان بسكين دليل أنه سوف ينتصر على الأعداء في الحياة. تدل هذه الرؤية على تمكين الرأي من هزيمة أهوائه وترك معاصي كان يفعلها والله أعلم. يعني اللي يشوف ثعبان يخرج من المهبل العلامة اللي فيه تذبذبات في حياته كتير وهموم واقعية يعني والله أعلم. وإذا رأت الفتاة العزباء خروج ثعبان من مهبلها فهذا يشير على وجود خلافات بينها وبين أسرتها والله أعلم. كما الرؤية يعني بتدل برضو اللي حياتها فيها مشاكل وكلام من ده كتير والله أعلم. ولو الرجل شاف الثعبان ملفوف يعني حوالين رقبته وقطعه 3 دي دليل هو ايه هيطلق زوجته 3 طلقات ورا بعض. على فكرة اللي يقول لزوجته انت طالق بال3 تحسب طلقة واحدة. يعني مفيش حاجة في الإسلام اسمها انت طالق بال3. هو الطلاق مرة واحدة يعني المرة بمرتها. لو قال لي انت طالق بال3 انت طالق بال10 هي طلقة واحدة والله أعلم. رؤية الشخص حية تلتف حول عنقه وقام بقطعها فإنه سينتصر على أعدائه والله أعلم. دائما اللي بيشوف حية أو تعبان يقتلهم أو يقطعهم دي علامة اللي هو إيه هينتصر على أعدائه في الواقع والله أعلى وأعلم. كذلك لو المرأة المطلقة رأت الثعبان في المنام علامة اللي كان فيه مشاكل في حياتها السابقة. وإن شاء الله لو قتلت بقى المطلقة الثعبان علامة اللي هي تتزوج بإذن الله رجل خير من الذي سبق. مش هيعمل لها يعني مشاكل والله أعلى وأعلم. والثعبان دايما في المنام هو رمز للغدر والخيانة في الحياة. وعشان الواحد يخلص من الغدر والخيانة دي يعني حد بتربص بيه عاوز يخون ويغدر بيه اللي هو يقتل الثعبان او يفصل راسه عن جسده يبقى كده ايه المشاكل انتهت من الحياة والله اعلم. وكذلك اقول لي شوف الثعبان ملفوف حوالين جسمه وقطعه نصفين علامة اللي هو ايه سوف ينتصر على اعدائه في الواقع والله اعلى واعلم. إذا رأى الشخص التفاف الثعبان حول جسمه في المنام فهذا يدل على وجود أصدقاء سوء في حياته ويتمنون الأذى له والله أعلى وأعلم.
واللي يشوف طبعا تعبان كبير معناه ان المشاكل هتكون كبيرة، والثعبان الصغير علامة ان المشاكل بتكون صغيرة على حسب حجم التعبان، وبرضه على حسب اذيته في الواقع. يعني اللي يشوف تعبان كبير غير اللي يشوف افعى كبيرة. الافعى الكبيرة طبعا شرها اكبر، كذلك هي في المنام شرها اكبر، والله اعلم. يا الله يا عظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده. وكذلك المرأة الحامل اللي تشوف تعبان يعني بيدل على المشاكل في الحمل، والله أعلى وأعلم. وكذلك بيدل على إنجاب مولود ذكر. وكذلك الحامل لو شافت تعبان اسود اثناء الحمل يعني ايه؟ معناه يحصل لها مشاكل في هذا الحمل، والله اعلى واعلم. الثعبان الاخضر معناه يعني ان المشاكل هتتحل، والله اعلى واعلم. التعبان الاسود في البيت علامة على مشاكل وكراهية وحقد في هذا البيت، والله اعلى واعلم. وبرضه هناك تفسير آخر للثعبان الأسود في البيت إن الرأي يعني هيخسر أمواله، والله أعلم. هو سبحان الله يعني التعابين كلها مشاكل، والثعابين الصغيرة معناها يعني إيه؟ إن المشاكل هتكون صغيرة في الحياة مش كبيرة، والله أعلى وأعلم. يا مسلمين، لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.